السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون بناء على طلباتكم، وطلباتنا النهاردة هي رندا ممكن تنفذي معانا سلسلة أو مجموعة حلقات لملابس البيبي حديث الولادة، زي مثلا طاقية، جاكيت، بلوفر، بنطلون، لاكلو، كل حاجة خاصة طبعا بالبيبي، حتى بطانية البيبي. عيوني طبعا الاتنين ليكم وكل طلباتكم على راسي. والنهارده ان شاء الله هنبتدي اول حلقه من حلقاتنا، وهي جاكيت للبيبي حديث الولاده من سن يوم لسن 3 شهور. طيب يا رندا، ممكن نستخدم الموديل او الطريقه لولد او بنت؟ طبعا اي حاجه هنعملها مع بعض يا بنات هتكون تنفع تصلح للولد او البنت. ليه؟ لان الطفل حديث الولاده او الاطفال بوجه عام لغايه مثلا سن 10 سنين ما بنختار لهمش موديلات مختلفه عن البنات، هي ما بتكونش مختلفه، بس الاختلاف بيكون في الالوان او في شكل الموديل شويه. يعني انت ممكن تغيري بس في الرسومات اللي بتكون على البلوفر او على الطقم اللي بتعمليه او لون البلوفر نفسه، لكن الغرز نفسها انت تقدري تستخدمي الغرز اللي بنستخدمها للولاد والبنات، يعني على حد سواء، مفيش مشكله. وجاكيت النهارده ينفع ولادي وينفع بناتي ايا كان. هنستخدم فيه لونين. انا استخدمت اللون اللي هو البصلي الفاتح دوت مع اللون الفستقي الاخضر، لان هما طبعا متوافقين مع بعض. انا محتاجه استخدم لونين، دول هيكونوا ولادي. يعني انتوا لو حابين تعملوها بناتي ممكن تستخدموا الابيض مع البينك، ممكن تستخدموا اللبني مع الابيض للاولاد. الوان كتير بقى انتوا تقدروا تدرجوها مع بعضها، تقدري تستخدمي لون واحد منهم بس، تقدري تعملي لونين زي ما انت حابه. هنقول مقاسات الاطفال بتاعتنا النهارده، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. مقاسات الأطفال من سن يوم لسن 3 شهور عندنا بتبتدي طبعا دوران الصدر. احنا بناخد أكبر حاجة طبعا عند الطفل وهي بتكون دوران الصدر. محيط دوران الصدر بيكون عندي 41 سنتي، يعني من 40 ل 41 سنتي. طيب يا رندا، نصف دوران الصدر اللي هو بيكون طبعا الجزئية اللي قدام أو اللي ورا بيكون عندنا 21 سنتي، والباقي طبعا يعني بنقسم ال 41 دول أو ال 40 دول على الجهتين، نص هنا ونص هنا، نص للخلف ونص للأمام. بعد كده عندنا طول الجاكيت نفسه بيكون 21 سنتي. عندي المنطقة اللي هي طبعا تحت الإبط، من عند الرقبة فوق لغاية تحت الإبط تحت بتكون 9 سنتي، اللي هي الزاوية بتاعة الكتف. مش هنحتاج مقاسات اكتر من كده، لاني اساسا الجاكيت اللي هنعمله مع بعض النهارده جاكيت سهل جدا وبسيط للمبتدئات. وعلى فكره يا بنات، بالنسبه للبنات اللي طالبين مني او السيدات اللي طالبين مني طبعا ان احنا نعمل كارديجان او جاكيت حريمي، ممكن ننفذ او نطبق نفس الطريقه دي بالنسبه لاي مقاس، حتى كمان للاشخاص البالغين. اللي هي طبعا نعمل جاكيت او كارديجان سهل جدا وبسيط، ان احنا بنبتديه من تحت لغايه فوق. ببتدي كله قطعة واحدة من تحت، وبعد كده ببتدي اقسم لما اجي اوصل للمكان اللي احنا بنشتغل حوالي تلتين الجاكيت بنشتغله في الجزئية اللي تحت كلها، وبعد كده التلت اللي باقي بنقسمه طبعا ما بين حردة الرقبة وما بين الاكمام. بعد كده بنشتغل الاكمام لوحدها، طبعا كل كم لوحده، وبنبتدي نشبكهم ونعمل طبعا اللي هو الحدود الاخيرة او الاطار الاخير من الجاكيت بالغرز اللي هنشوفها مع بعض النهارده. طيب ايه الغرز اللي هستخدمها مع بعض النهارده؟ بستخدم غرزة حرف الفي مع غرزة الجراني. هنعمل سطر بغرزة حرف الفي، يعني مجموعة سطور بغرزة حرف الفي، والمجموعة التانية هتكون بغرزة الجراني. طيب عدد سلاسل البداية الخاصة بالجاكيت بتاعي النهاردة بتكون من مضاعفات رقم 3، يعني بفضل اضاعف رقم 3 3 3 3 3، وفي النهاية خالص لما اوصل للمقاس اللي انا حباه او محدداه بزود سلسلة واحدة بس عشان ابتدي اشتغل الغرزة بتاعتي. في بداية السطر بتاعي الاول بشتغل بغرزة الجراني، واحنا عارفين ان غرزة الجراني بتكون مكونة من 3 عمود بلفة في فراغ واحد. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3 ملم. انا فضلت ان انا استخدمها 3 علشان ده مقاس صغير جدا، وحجم الابرة وسمك الخيط بيفرق يا بنات. على فكرة ممكن تكوني بتشتغلي بنفس عدد السلاسل اللي انا اشتغلته بابرة اكبر او خيط اسمك، هتبص تلاقي المقاس فرش معاكي وكبر، ومش هيكون نفس المقاس اللي انا شرحته قدامكم. طيب في البداية نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة طبعا انا محتاجة ايه 40 سنتي، اللي هو ايه الدوران بتاع الصدر الخاص بالطفل عندي اللي هو حديث الولادة. طبعا احنا هنخلي 41 سنتي من 40 ل 41، خلينا في ال 41 اهو بالشكل ده. طيب احنا بالشكل دوت خلاص جبنا المقاس بتاعنا، بقى هنعمل عدد السلاسل بتاعتنا على اساس ايه؟ على اساس ال 41 سنتي دول. وما ننساش طبعا ان احنا واحنا بنعمل السلاسل البداية ان احنا لازم نكون متبعين القاعدة
او نلتزم بقاعدة عدد المضاعفات الخاص بغرزتنا، وهي مضاعفات رقم 3. هسيب مسافة من الخيط، نسيب بقى مسافة من الخيط كافية ان احنا نقدر ننضفها بعد كده. سيب 10 سنتي. بعد كده الف الخيط حلقة على الهواء بالشكل دوت. هدخل داخل الحلقة بتاعتي بالابرة، هلف الخيط وهخرج. طرف الخيط هشده، هقفل عقدة البداية. علشان نكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بسم الله الرحمن الرحيم كده 1 2 3، ارجع تاني 1 2 3، وهكذا بقى بفضل ارتفع 1 2 3 1 2 3 لغايه ما بوصل لان انا اوصل لل40 او ال41 سنتي، على حسب بقى ما هشوف المضاعفات بتاعتي هتوصل لغايه كام. هرتفع بقى، انا اشوف دلوقتي ارتفعت هرتفع كام سلسله لغايه ما نوصل لل41 سنتي او ال40 سنتي، وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده عملت طبعا مضاعفات السلاسل بتاعتي اللي هي تقبل الاسم على رقم 3، وعندي هنا طلع معايا 84 سلسله مقاس ال40 سنتي. مهمة طبعا ان احنا نعرف ان احنا لما نيجي نقيس السلسلة بتاعتنا ما تشديش السلسلة تمطيها كده وتقيسي وتحطي مثلا المتر بتاعك، لا سيبي السلسلة والمتر بتاعك على الترابيزة وشوفي ان الاتنين قد بعض بالظبط، عشان انتي لو شديتي السلسلة بتاعتك ومططيها وجيتي تقيسي المقاس لما هتيجي تشتغلي الجاكيت او البلوفر او اي حاجه طبعا بتيجي تشغليها هيكون المقاس بتاعك اصغر من اللي انتي محتاجاه، لان انتي شديتي او مطيتي السلسله بالشكل ده. لكن لازم تسيبيها مرتاحه هي والمتر كده على الترابيزه بالشكل ده. اذا احنا بدايتنا كانت 40 سنتي، اللي هم عندنا كام عددهم؟ 84 سلسله. ده طبعا بالنسبه للخيط اللي احنا بنستخدمه النهارده، وبالنسبه كمان للابره اللي هي رقم 3. الخيط اللي بستخدمه النهارده هو قرطبه بيبي، علشان برضك تكونوا عارفين سمكه قد ايه. هو طبعا زي ما قلت لكم هو زي اي خيط متوسط السمك، كل الخيوط المتوسطه السمك بتكون نفس السمك ده. بعد ما خلصنا طبعا مضاعفات رقم 3 بزود سلسله واحده بس، ودي بتكون طبعا من العدد اللي انا بشتغل عليه في القاعده بتاعتي عشان اظبط طبعا الجانبين اللي هو اليمين واليسار. في البداية ببتدي اشتغل بالسطر الاول بغرزة الجراني، وبيكون ارتفاعي 3 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم 1 2 3، وهعتبرهم عمود بلف عندي. وفي السلسلة طبعا رقم 4 يعني بسيب 1 2 3 لان ده اول عمود عندي. بروح للسلسلة رقم 4 وبشتغل فيها تاني في نفس الفراغ غرزة عمود بلفة كمان، وبعتبرها نص غرزة جراني. طيب ازاي بشتغل غرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا كده حلقتين. هدخل هنسيب 1 2 3 وهدخل في الحلقة الخلفية لرقم 4 الباك لوب، هلف الخيط وهخرج معايا كده ايه على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. من فوق مش هاخد اي مسافات يا بنات، لكن من تحت هسيب سلسلتين 1 2 بعد طبعا اللي احنا اشتغلنا فيه. هلف الخيط على الابرة، هسيب بقى من تحت، انا دي اخر فراغ اشتغلت فيها، هعد من بعد 1 اهي دي رقم 1 2 ورقم 3 هدخل واشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2 تاني في نفس الفراغ 3. هرجع تاني اكرر من فوق، ما باخدش اي فراغات او مسافات. هلف الخيط على الابرة مباشرة، هسيب من تحت 1 2 وهروح لرقم 3. عاوزه اقول لكم على حاجه، لما بكونوا بتشتغلوا في غرزه واحده بس في السلسله بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب. لو هاخد اكتر من غرزه يعني غرزتين او 3 بدخل في الحلقه الخلفيه مع المطب اللي في الخلف. واللي حابب يشتغل على الحلقه الخلفيه بس بردك مفيش مشكله، بس انا قلت كده المعلومه دي علشان خاطر ايه اللي ما بيحبش شكل السلسله الاولى مشدود لفوق بيشتغل ايه على الحلقه الخلفيه مع المطب. ايا كانت انا كده بشتغل وكده بشتغل مفيش مشكله، بس الاصح ان احنا ناخد الحلقتين مع بعض. هنعد 1 2 وندخل في الحلقتين بقى الحلقه الخلفيه مع المطب. هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين تاني. بكرر في نفس الفراغ كمان 2 عمود بلفه، 2 تاني في نفس الفراغ 3. عاوزه اوريكم بقى حاجه، بصوا لما دخلنا احنا هنا في الحلقه الخلفيه هتبصوا في الحلقه الخلفيه بس اشتغلنا 3 عمود، هتبصوا تلاقوا الفراغ بتاعها باين شويه صح، في مسافه في الفراغ. لكن لما اخدتي الحلقه الخلفيه مع المطب هتبصوا تلاقوا ان الفراغ ايه متداري شويه. هي طبعا بتكون حاجات فنيه بسيطه جدا بس بحب اقولها معاكم عشان تكونوا بردك ايه عندكم معلومه عنها. هلف الخيط من فوق ما باخدش سلاسل، من تحت بسيب 1 2 وبدخل في الحلقه الخلفيه مع المطب اللي في الخلف واشتغل 3 عمود بلفه، وبكرر دوت على مسافه السطر بتاعي كله لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. بشتغل في الغرزه الاخيره خالص 2 عمود بلفه زي ما ابتديت ب2 عمود بلفه.
هكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. طيب عايزين نعرف احنا عملنا ايه دلوقتي. احنا عملنا 84 سلسلة بالاضافة للسلسلة الزيادة، يعني 85 سلسلة. وهو ده طبعا مقاس الجاكيت بتاعي كله، يعني مقاس الجاكيت بتاع البيبي كله دوران كامل. يعني احنا عندنا هنا الظهر والوش بتاعه، هو طبعا جاكيت مفتوح من قدام، يعني هيكون الشكل بتاعي كده. انا بجيب طبعا السلسلة بتاعتي اهي وبقسمها بالشكل ده، نص اللي قدام ونص اللي ورا، والنص المفتوح بيكون من قدام عندي طبعا بالشكل ده. وببتدي بقى اشتغل الجاكيت بتاعي كله. تلتين الجاكيت هنشتغلهم زي ما احنا شايفين، سطر بغرزة الجراني والسطر التاني هيكون بغرزة حرف الفي، لغاية ما بوصل لتلتين اللي هو طبعا الارتفاع للجاكيت. واحنا قلنا ان ارتفاعه بيكون 21 سنتي. يعني مثلا هنقول ان احنا هنشتغل من تحت حوالي 13 سنتي او 12 سنتي، وهاخد 8 سنتي من فوق او 9 سنتي من فوق و11 من تحت، يعني على حسب. هنقسمها بقى زي ما احنا ايه قلناها كده، تلتين وتلت. هنكمل بقى السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين لغايه ما بوصل الى نهايه السطر بتاعي. رجعت لكم تاني وكده خلاص. بصوا خلص الراوند بتاعي. في نهايه الراوند بشتغل في اخر غرزه عندي غرزتين عمود بلفه، وببتدي اغير اللون في نهايه طبعا العمود الاخير. هلف الخيط، بسيب سلسلتين، وفي اخر سلسله بدخل بشتغل عمود الاول. وفي العمود التاني بنعمل ايه بقى عشان نغير اللون بتاعنا؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا كده حلقتين، هدخل فراغي هو الف الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون، وهبتدي اسيب اللون بتاعي في المكان ده اهو هنا، واسحب اللون الجديد بجيبه بسيب منه مسافه وبلفه حلقه على الهوا بالشكل ده، بدخل فيها الف الخيط واخرج منها واقفلها عقده بدايه. هسحب بقى الحلقه الجديده اللي على الابره من الحلقتين الموجودين عندي ايه زي ما احنا شايفين كده. بكون انا خلصت العمود الاخير بتاعي وغيرت اللون للون الجديد. برتفع 1 2 3 وبعتبر اول عمود بلف موجود عندي، هلف الخيط بالشكل دوت. طيب انا محتاجة ان انا السطر اللي جاي باللون الاخضر اسحبه من الناحية التانية. لو سبته هنا هضطر اقطع وارجع تاني اوصل للناحية التانية، وتاني بقى اقص واخيط واقص واخيط وهكذا. في امكانك ان انت تعملي كده، تسيبيه وتقصي من هنا خلاص، او ان انت تسحبيه معاكي زي ما احنا هنعمل ايه دلوقتي. انا هسحب الخيط اللي هو طبعا بداية اللون الجديد واللون الاخضر للجهة التانية جهة اليسار عشان ابتدي اسحبه معايا في السطر اللي بعده. او ان انت تعملي سطرين وسطرين، يعني سطرين باللون الاخضر وسطرين باللون الايه المختلف. احنا طبعا هنا اشتغلنا على، انا طبعا جبت الخيوط بتاعتي في ظهر حرف الفي، اشتغلنا على الغرزة الاولى 3 سلاسل، معنى كده ان اشتغلت اول غرزة فيها في نفس الفراغ بتاعي تاني هو اللي تحت حرف الفي الفراغ الصغير ده، بشتغل كمان عمود بلفة. ودايما في بداية السطر عندي في كل السطور هرتفع 3 سلاسل واشتغل في نفس الفراغ عمود بلفة. طيب انا عندي كده دلوقتي الفراغ اللي في النص ده ماليش علاقة بيه، يعني انا بشتغل شكل غرزة الجراني لكن مش غرزة جراني بشكل واضح او صريح. بنشتغلها بس اللي هي زي ما احنا شايفين الثلاث اعمدة بالشكل ده. طيب انا عايزة اشتغل السطر ده بغرزة حرف الفي، هنشتغلها فين؟ او طبعا كأننا بنعمل صدفة صغيرة. بسيب الفراغ دوت اللي في النص، وبسيب اول عمود واخر عمود، وبشتغل 2 عمود بلفة في المنتصف هنا ما بينهم سلسلة، ومن فوق ما بناخدش اي سلاسل كالمعتاد. هلف الخيط، هسيب اول عمود واروح لتاني عمود، بنزل اهو من تحت حرف الفي واشتغل عمود سلسلة، وفي نفس الفراغ تاني عمود، والسطر بتاعي كله بيكون عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود. بس العمود بتاعي بيكون فين يا بنات؟ بيكون في العمود اللي هو رقم 2 في منتصف الثلاث اعمدة بتوعي. هلف الخيط، هسيب طبعا هنا العمود الاول واروح للعمود رقم 2 واشتغل عمود سلسلة عمود، يعني استبدلت العمود رقم 3 بتاعهم بالسلسلة اللي بعملها في منتصف حرف الفي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وبكمل بقى السطر بتاعي كله، بفضل سحبه طبعا معايا الخيوط اهي لغايه ما تنتهي الخيط اللي هو طبعا اللي هو الفاتح ده، وبيكون معايا نهايه الخيط الاخضر، ببتدي اسحبه في السطر اللي جاي تاني عمود سلسله في نفس الفراغ كمان عمود، وهكذا نروح هنا للثلاث اعمده اللي بعديهم. بسيب اول عمود واخر عمود، وفي المنتصف بشتغل عمود سلسله عمود عمود سلسله
عمود بالشكل ده اهو. كده بكون خلصت ايه اللون اللي هو السيمون، وبيفضل معايا اللون الاخضر بقى لغايه ما بوصل لنهايه السطر بتاعي. هكمل بقى الراوند بتاعي كله بنفس الطريقه وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وكده في نهايه الراوند بتاعنا بروح لاخر غرزه عندي اللي هي طبعا سلاسل الارتفاع الاولى كانت 1 2، رقم 3 بدخل فيها واشتغل 2 عمود بلفه وبغير اللون في اخر عمود. كده اول عمود بشتغله كامل، تاني عمود بلف الخيط بدخل فراغي الف الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون، وارجع اسيب اللون طبعا اللي انا مش هستخدمه دلوقتي والف الخيط باللون الجديد واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابره. دايما واساس عندي هنفضل بقى نكرره ان انا في بدايه كل سطر في كل السطور سواء في غرزه الجرانيا او في غرزه حرف الفي برتفع 3 سلاسل وبشتغل في الفراغ الاول غرزه كمان، 1 2 3 سلسله، وهلف شغل الناحيه التانية. وطبعا ما ننساش ان احنا بعد ما بنلف شغلنا الناحيه التانية اني بسحب اللون الجديد اللي هو طبعا اللي احنا سيبناه معايا عشان هبتدي اسحبه في السطر الجاي تاني، واشتغل في الفراغ الاول هو تاني كمان غرزه عمود بلفه تاني. طيب السطر دوت احنا تحت كنا بنشتغل في العمود اللي في النص تحت التلاتة، يعني بسيب الاول والتاني وبشتغل في النص 3 عمود، بشتغل سوري عمود سلسله عمود. بعد كده بروح بقى هنا بشتغل فين، المفروض ان انا بكرر السطر الاول لان شغلي كله بيكون مره بكرر السطر الاول مره بكرر السطر التاني. بعد ما خلصت من فوق كالمعتاد مش هاخد اي سلاسل، بروح للسلسله اللي في المنتصف هنا ما بين العمودين اللي هي حرف الفي او الصدفه الصغيره دي، بنزل من تحتها واشتغل 3 عمود بلفه تاني، 1 2 3، وبكرر بقى السطر بتاعي كله. بروح من فوق ما باخدش سلاسل، بروح في نص حرف الفي اللي تحت في سلسله فوق السلسله بشتغل 3 عمود بلفه لغايه ما بخلص السطر بتاعي. في نهايه السطر بيكون عندي بشتغل عمودين، وفي نهايه العمود الاخير بغير اللون بتاعي للون الجديد زي ما احنا شايفين، وبكمل بقى السطر بتاعي وبيكون السطور بتاعتي كلها لغايه ما برتفع للمكان اللي هو تحت الابط. بفضل اشتغل سطر جراني سطر حرف الفي سطر جراني سطر حرف الفي وهكذا. طيب احنا دلوقتي عايزين نعرف بقى هنشتغل كام سطر لغايه ما نوصل لتحت الابط، او كام سنتي لغايه ما نوصل لتحت الابط. احنا اصلا دلوقتي لما جينا اشتغلنا الجاكيت ده من البدايه اشتغلناه على اي اساس زي ما احنا شايفين يا بنات؟ اشتغلناه على اساس اول مقاس اخدناه هو دوران الصدر كامل، خدنا دوران الصدر كامل للطفل او اعرض منطقه للطفل طبعا موجوده عندي سواء الارداف او الصدر، بس انا باخد دايما عند الاطفال دوران الصدر. هاجي بقى دلوقتي بعد ما اشتغلته كامل بحاول ان انا اقسمه نصين بالشكل ده، وطبعا انا عندي هنا الجاكيت مفتوح يعني مفتوح من قدام، فبحاول ان انا اخلي طبعا جزء ورا كامل والجزئين المفتوحين هيكونوا عندي من قدام. احنا قلنا ان احنا كنا شغالين ال40 سنتي تقريبا صح يا بنات، اللي هو دوران الصدر كامل، يعني المفروض يكون عندي نصف دوران الصدر هنا 20 اهو زي ما احنا شايفين، هو عندي هنا 20 وكمان بالاضافة للجوانب يعني هنقول 20 او 20 ونص زي ما احنا شايفين، يعني المقاس كده عندي مظبوط. لازم طبعا ناخد بالنا ان يكون منهم 10 على اليمين و10 على اليسار، وده طبعا عشان لما نيجي نحدد مكان تحت الابط يكون مظبوط معايا. طيب احنا قلنا في بداية الفيديو قلنا ان المقاسات بتاعتنا زاوية الصدر 9 سنتي، يبقى المكان اللي هو من عند الرقبة فوق لغاية تحت الابط 9 سنتي، وارتفاع الجاكيت كله 21 سنتي. هنشيل التسعة من ال21 هيتبقى لنا ايه 12 سنتي تقريبا، يبقى هما ال 12 سنتي دول اللي هشتغلهم من بداية الجاكيت زي ما احنا اشتغلنا كده لغاية ما اوصل لتحت الابط 12 سنتي، وال9 سنتي الباقيين هيكونوا مكان اللي هو تحت الابط وعند حردة الرقبة، يعني الجزء الباقي طبعا لغاية نهاية الجاكيت بتاعي. طيب احنا كده اشتغلنا ايه، اشتغلنا سطرين طلعوا 2 سنتي، وانا محتاجة اشتغل 12 سنتي، اذا فاضل لي كمان 10 سطور بما فيهم طبعا السطر اللي احنا ابتديناه مع بعض دوت، يعني السطر دوت وبعد منه 9 سطور كمان هنشتغلهم. هفضل بقى اشتغل بنفس الطريقه اللي انا اشتغلتها معاكم دي، سطر بغرزه الجراني وعرفنا بنبتدي ازاي، وسطر بغرزه حرف الفي وعرفنا بنبتدي ازاي، يعني احنا هنخلص السطر دوت زي ما احنا عارفين، والسطر اللي جاي برتفع 3 سلاسل واشتغل في اول فراغ تاني غرزه عمود بلفه كمان، واروح اشتغل فين بقى، بسيب اول عمود من الثلاثه اللي تحت واخر عمود، وفي العمود اللي في المنتصف بشتغل عمود سلسله عمود، وهكذا لغايه ما بخلص ال 12 سطر اللي باقيين لي. وليه قلت 12 سطر؟ لان احنا قسنا طبعا عدد السطور اللي احنا اشتغلناها قد ايه وعرفنا اتبقى لنا قد ايه، فتحنا طبعا السطر بالنسبه لي كده طلع لي سنتي، فهو وفر عليا طبعا في الحسابات
ان انا عرفت ان انا هرتفع 12 سنتي. يبقى على الاساس دوت قدرنا نحدد عدد السطور. يعني غير لما انا قلتها لكم من شويه، قلت لكم ايه مش عارفه اذا كنا هنرتفع بقى 11 12 على حسب دوت، لان احنا لازم نشوف طبعا كام سنتي فوق وكام سنتي تحت، والعدد السطور نفسه السطر نفسه طلع معايا كام سنتي. عرفنا دلوقتي حسبناها ازاي. يبقى هنشوف بقى دلوقتي في كل المقاسات اللي احنا هنحب نعملها لكل الاعمار بنفس الطريقه. هناخد دوران الصدر كامل، نبتدي بيه الجاكيت بتاعنا كله من تحت. وبالنسبه طبعا للاشخاص البالغين، انت بتاخدي المقاس من عند مكان الارداف، اعلى منطقه في الجسم. الاطفال بس اللي بناخد المقاس بتاعهم من عند دوران الصدر. وبعد كده برتفع الجاكيت بتاعي كامل لغايه ما اوصل للمكان اللي هو تحت الابط. وعرفنا قد ايه بيكون من تحت الابط لغايه فوق، بيكون اللي هي طبعا المقاس الزاويه بتاعه الصدر. بالنسبه طبعا للمقاسنا النهارده هو 9 سم، لكن في كل مقاس هنشوف بقى جدول مقاسات الصدر للاطفال. وبالنسبه طبعا للكبار هنشوف جدول مقاسات الملابس الكامله للسيدات، وموجود الاتنين كل واحد فيهم ليهم فيديو عندكم على القناه. اتمنى يا رب ان هي ايه ينول اعجابكم. هكمل بقى انا دلوقتي 10 سطور بنفس الطريقه، سطر جراني وسطر حرف الفي او صدفه، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلصنا ال 12 سطر اللي اتفقنا عليهم، وعرفنا طبعا حددناهم على اي اساس اللي هم 12 سم بتوعنا. في المرحله اللي جايه هنبتدي بقى نقسم المكان بتاع تحت الابط والحرده بتاعه الرقبه بتاعتنا. عاوزه اقول لكم على حاجه، احنا نقدر نخلي التشكيل بتاع السطور بتاعنا مختلف عن كده. يعني انا بعمل الجاكيت ده على اكبر شويه، بس بترتيب مختلف. يعني انا بعمل السطر الاول زي ما عملناه، السطر التاني هو بردك زي ما عملناه، السطر التالت بخليه هو بردك بغرزة حرف الفي. يعني بعمل سطرين بغرزة حرف الفي وسطر بغرزة الجراني، سطرين حرف في وسطر غرزة الجراني. يعني ما بضطرش اسحب معايا الخيط بقى اللي هو باللون التاني من الناحية التانية. ليه؟ لان انا بيكون كده كده عندي، انا بسيب الخيط بتاعي في اتجاه وارجع بعد سطرين اخده من نفس الاتجاه. هو بس السطر اللي انا بضطر اخد الخيط بتاعه هو بتاع سطر غرزة الجراني. يعني احنا نقدر نشكل السطور بتاعتنا او الالوان بتاعتنا حسب ما احنا حابين. ممكن تخلي سطرين حرف في وسطر جراني، ممكن تخلي العكس صحيح، سطرين غرزة جراني وسطر واحد بس بحرف الفي، ممكن تخليها زي ما احنا ماشيين كده سطر وسطر. يعني تقدري تشكلي شكل الجاكيت زي ما انت حابه. في المرحله اللي جايه بقى هنبتدي نقسم الاماكن اللي هي تحت الابط. احنا طالما وصلنا للمكان اللي هو عند الزاويه اللي تحت الابط، المفروض ان انا هبتدي اقسم الوش بتاعي طبعا جزئين، والظهر هيكون جزء واحد هنشتغله على طول زي ما احنا شايفين. طيب انا جيت هنا ولان الجاكيت زي ما احنا شايفين هو ما يتعداش حد كف ايدي، صغنطط جدا، فمش هينفع ان انا اعمل مكان حردة كبير جدا، لان طبعا البيبي في السن ده هو حاجه صغننه جدا جدا جدا. فانا كل اللي انا هعمله ان انا هسيب 2 سم تحت المكان اللي هو تحت الابط بس. 2 سم لا يعني فقط لا غير، مش اكتر من كده. ده حتى كده كمان كتير على البيبي. فانا لما جيت قست لقيت ان انا مثلا قست جيت وصلت من هنا لهنا ومن هنا لهنا اهو. عدينا كام بقى بالنسبه للشغل اللي احنا عاملينه؟ دي طبعا تعتبر نص غرزه حرف في او نص غرزه جراني، ايا كان السطر اللي انت واقفه فيه. هنعد بقى واحد، مش هعدها هي دلوقتي، هعد 1 2 3 4 5. وفي رقم 6 انا سبت اول عمود وجيت كمان واقفه عند السلسله اللي في النص هنا، وهبتدي اشتغل من العمود الاخير منها. خلاص يا بنات. وبرضك الناحيه التانية زيها، بسيب العمودين هم دول ما ببتديش العدد منهم، بعد 1 2 3 4 5. وفي رقم 6 سبت اول عمود واقفه فوق السلسله لاني هشتغل من العمود الاخير. طيب اما من الخلف زي ما انا سبت الاتجاه دوت. بصوا هنا سيبنا واحده بس بقى في النص، واحده كامله. وهنا انا هشتغل في العمود الاول ده، وهشتغل في العمود اللي هو يعتبر الاول من الناحيه دي. خلاص يا بنات. وبالنسبه طبعا من غير عدد انا سبت 2 سم تحت كل مكان فيه تحت ابط. خلاص. طيب هنيجي بقى نعدل الشغل بتاعنا. بما اننا حددنا الاماكن بتاعتنا، هبتدي ارتفع. عاوزين نقسم المكان اللي هو عند من عند تحت الابط لغايه الرقبه. هنشوف بردك هنبتدي حرده الرقبه بتاعتنا امتى. هنقسم العدد الغرز بتاعتنا او عدد السطور بتاعتنا. احنا عندنا دلوقتي فاضل لنا كام سطر؟ فاضل لنا 9 سطور. تعالوا نشتغل منهم 4 في المكان دوت. نقول 4. ايوه 4 كويس. وبعد كده هنبتدي كمان نبتدي نحرد الرقبه ونكمل بقيه ال5 سطور بتوعنا مع الحرد والارتفاع بعد كده. طيب هنشتغل بقى 4 سطور بالشكل دوت. طيب ازاي يا رندا هنشتغل 4 سطور؟ انا كنت بدلت طبعا الخيط بتاعي، لان المفروض ان انا في الترتيب اللي احنا عاملينه المفروض ان انا خلاص هبتدي اشتغل باللون الاخضر.
بس نجيب الخيوط عشان ما تتلبكش معانا. وانا كده كده اساسا هاجي الناحيه دي. انا كده ارتفعت سلسله 2 3. هبتدي اشد الخيط. انا كده هشتغل فين يا بنات؟ هشتغل ال4 سطور في الحته لغايه الماركر بتاعي ده بس. في نفس الفراغ هشتغل كمان عمود بلفه، وهروح فوق السلسله اشتغل 3 عمود. 1 2 3، واروح للسلسله اللي بعدها 3 عمود. 1 2 3، وهكذا لغايه طبعا ما اوصل للعمود الاخير اللي انا اتفقت معاكم عليه. هنشوفه دلوقتي. كده يا بنات انا وصلت فين؟ انا الماركر بتاعي اهو. طيب المفروض بقى انا هروح اشتغل فين؟ شايفين العمود؟ احنا هنا من هنا كده المفروض ان انا هشتغل في العمود ده، يعني هشتغل داخل الفراغ بتاع الماركر بتاعي بردك 3 عمود. 1 2 3، وهشيل الماركر وهروح اشتغل فين؟ شايفين العمود الاخير ده؟ هروح اشتغل فوقيه 2 عمود بلف. 1 2، وهغير بقى اللون بتاعي. 1 2 3، وهلف شغلي الناحية التانية وابتدي بقى اشتغل. هنا طبعا بسيب العمود الاول ده اشتغلت فوقيه، العمود التاني بسيبه وبروح اشتغل فين؟ هاخد بقى معايا الخيط بردك الاخضر، هسيب العمود الاول هنا والعمود الاخير، وباجي فوق الورس الاوسط وبشتغل غرزة الصدفة بتاعتي او حرف الفي بتاعي، عمود سلسلة عمود. هروح بردك للي وراها في المنتصف تالت، في العمود اللي في المنتصف في ال3 عمود سلسلة عمود، وهكذا عمود سلسلة عمود، وبكمل بقى ال4 سطور بتاعي. احنا كده اشتغلنا منهم سطرين مع بعض، بس بوريكم بنبتدي ازاي وبنختم فين. وكالمعتاد طبعا في تالت سلسلة ارتفاع بقفل بعمودين، 1 و2، بغير فيه اللون بتاعي. وارجع تاني بقى، مش هشتغل غير على الجزئية دي يا بنات، شايفينها اهي. اما الجزئية اللي تحت الابط هنا دي انا مش هشتغل فيها خلاص. بردك في المكان دوت انا بشتغل ايه عند الماركر بس. طبعا انا هرجع لكم تاني ونبتديها مع بعض. انا كل اللي انا سبته ايه؟ سبت 2 سنتي في المكان ده اهو، دول ال2 سنتي اللي انا خلاص مش محتاجه. هكمل بقى. انا دلوقتي عندي السطور بتاعتي هي ناخد بس ايه اللون السيمون دوت من ورا، وببتدي بقى الراوند بتاعي كالمعتاد. فوق الغرزة الاولى بشتغل كمان عمود عادي، وبدخل بقى داخل كل حرف في، يعني كأني بشتغل ايه زي ما احنا اشتغلنا السطرين اللي فاتوا دول. هكمل كمان سطرين وارجع لكم. وطبعا بالنسبة للجانب دوت هو اللي انا عملته هنا، هوصل خيط وبرضك هشغله زي الطريقة دي بالظبط. هكمل الجانب ده او الطرف ده وهشغل كمان الجانب التاني وارجع لكم نشغل الظهر مع بعض. رجعت لكم تاني يا بنات، وبعد ما خلصت ال4 سطور انا طبعا مش هقدر اوصل الجانب التاني واكمله قبل ما اخلص الطرف ده خالص، ونعمل كمان حردة الرقبة
في الجانب دوت. بس لاحظت حاجة، انا في المكان دوت لما ارتفعت معاكم 3 سلاسل نسيت اشتغل عمود تاني في نفس الفراغ، فما تغلطوش غلطتي وتفتكروا تشتغلوا العمود التاني يا بنات. انا طبعا ما حدش يتكسف من الخطأ، والخطأ يتصلح، ولازم كل واحد يعمل حاجة طبعا يعترف بيها. هنا عندنا في المكان دوت انا نسيت اشتغل، وبكرر تاني العمود التاني لازم نفتكر ونشتغله يا بنات. هرتفع 1 سلسلة وهلف شغلي بقى الناحية التانية. انا مش هزود عن ال1 سلسلة حاجة. ليه مش هزود عن ال1 سلسلة حاجة؟ لاني المفروض ان انا هبتدي اشتغل بغرزة المنزلقة لغاية ما اوصل للمكان اللي انا هعمل حردة فيه. انا بس محتاجة بس اللون اللي هو السيمون دوت الاورنج يجي من ورا. هاجي هنا على اول غرزة بعمل غرزة منزلقة، وكمان تاني غرزة. عايزة اوصل لايه؟ بصوا انا عايزة اعدي العمودين دول والعمود ده والسلسلة والعمود اللي بعده، يعني بفضل امشي بمنزلقة كده. ادي 1 2 3 4 5. بعد كده امشي كمان لغاية الفراغ اللي في النص ده، يبقى كده 6 غرزة منزلقة. ارتفع سلسلة وفي نفس الفراغ اللي انا فيه هدخل واعمل غرزة حشو، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. بعد كده مباشرة هدخل بقى داخل الصدفة بتاعتي او حرف الفي، اشتغل 3 عمود بلفة على طول بدون اي ارتفاع. ده 1 2 3، ونروح للي بعدها 1 2 3، وهكذا 1 2 3. والجانب ده هو يا بنات اللي بعمله هنا هو اللي هعمله هناك بالظبط. شد بس الخيط اللي هو الاورنج ده. شايفين بتبتدي بقى الحردة بتاعتي تبان اهي زي ما احنا شايفينها. وبكمل لغاية طبعا نهاية السطر بتاعي. وفي اخر غرزة عندي بشتغل 2 عمود بلف، 1 2. زي ما بشتغل في البداية 2 بشتغل في النهاية 2. من الناحية دي برتفع ال3 سلاسل بتوعي زي ما انا بالظبط. المكان بس اللي انا بعمل حردة فيه هو المكان اللي هنا. لو مش حابين اللون الاخضر يبان معانا خلاص هنفصل ونوقف الشغل بتاعنا لغاية اللون السيمون هنا، ونبتدي بقى في المرحلة دي يعني بفضل ما بغيرش اللون لغاية ما بمشي المكان دوت بغرزة منزلقة بنفس لون السيمون، وابتدي اغير اللون بتاعي عند غرزة الحشو الاولى هنا. بشتغل عمود في نفس الفراغ تاني، وده طبعا اللي احنا انا نسيته هنا. والعمود اللي في المنتصف هنا بشتغل عمود سلسلة عمود، وبكمل طبعا لغاية ما بوصل. اكمل بس شوية كده وارجع لكم. كده وصلت لغاية فين يا بنات؟ المجموعتين الاخرانيين، اخر 3 و3 عمود. هاجي هنا عند العمود ده هنا في المكان ده بشتغل، احنا كنا بنشتغل عمود سلسلة عمود صح؟ بشتغل عمود واحد بس لغاية نصه. هرجع تاني عشان تشوفوا معايا. هلف الخيط، هدخل في المنتصف، الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي التالتة على الابرة. هرجع تاني الف الخيط. انا مش هشتغل هنا تاني. امال هتروحي تشتغلي فين يا رندا؟ هسيب العمود ده وهسيب العمود ده والعمود ده، وهروح لاول عمود عندي في ال3 التانيين، الف الخيط واخرج منه، الف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده. بقى معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ده اللي انا محتاجاه يا بنات. بس طبعا انا في اخر حلقتين مضطرة طبعا ان انا هسيب اللون السيمون تاني وارجع اسحب اللون الاخضر. ناخد بالنا دايما من الخطوة دي اهو. بعد كده هنرتفع يا بنات؟ هرتفع خلاص بقى. انا كده بالنسبة للسن اللي معايا ده مش هعمل حرد تاني. طيب انا لو انا سن اكبر من دوت هتعملي ايه يا رندا؟ هرتفع سلسلتين وهشتغل في العمود الاول بتاعي، يعني السلسلتين دول هيكونوا فوق العمود اللي انا اشتغلته الاخير دوت. طيب هروح اشتغل فين يا بنات؟
شايفين الصدفه بتاعتي الاولى؟ يعني انا هرتفع سلسلتين، لا هرتفع 3 سلاسل لان احنا هنا سايبين مسافه شويه. هرتفع 3 سلاسل واروح داخل الصدفه بتاعتي دي واشتغل بقى الاعمده بتاعتي اللي هم الثلاث اعمده، او لو هتشتغليهم بغرزه الصدفه هتشتغلي الصدفه بتاعتك كامله عمود سلسله عمود. لكن احنا طبعا ترتيب الشغل بتاعنا هيكون 3 عمود، يعني برتفع 3 سلسله من المكان اللي احنا واقفين عنده وبروح داخل الصدفه بقى بشتغل ال3 عمود بتوعي لغايه طبعا النهايه. وبكمل بقى كمان سطرين بعد كده، لان انا بصوا الارتفاع بتاعي، احنا هنبص العين دلوقتي وصلنا لكام سنتي. المفروض ان احنا بنكمل 8 سنتي. هكمل كمان سطر واحد بس بنفس العدد اللي انا واقفه عنده، او سطرين مش مشكله، يعني لو زودنا كمان سنتي مش مشكله. يعني هزود السطر اللي جاي بشكل طبيعي، لا هزود السطر اللي جاي بس يا بنات وخلاص. يعني احنا كده خلاص هنشتغل السطر ده حتى نشتغله مع بعض علشان نكون كملنا ايه. احنا عمالين بس نقلب اللون السيمون دوت لورا، عاوزاه تاني يجي ورا. ايه اللي هنشتغله دلوقتي؟ شوف مع بعض اهو. بسم الله. بجيب بقى الخيوط بتاعتي لورا، 1 2 3، وهروح فين؟ هروح بقى داخل هنا اشتغل ال3 عمود بتوعي. 1 2 3. بصوا اهي الحردة بتاعتي شايفينها جاية ازاي بالشكل ده، سلسة ومرنة معانا وما فيهاش اي مشكلة خالص، وماشية بترتيب الغرز بتاعتنا زي ما احنا. والصدفة اللي بعدها او الفي اللي بعدها 1 2 3، واخر حرف في 1 2 3، واخر غرزة فيها 1 2. نقيس بقى نتمم على الشغل بتاعنا 9 سنتي فعلا ولا محتاجين تاني حاجة. لا لسه فاضل لنا سطر زي ما قلنا مع بعض. واحد اتنين تلاتة. خلاص انا مش محتاجة، بس هاخد بس الخيط الاخضر هخفيه معايا كمان السطر ده وبعد كده هقصه. كمان عمود في نفس الفراغ فوق العمود رقم 2 من المجموعة اللي بعدها عمود سلسلة عمود 1 من رقم 2 عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود فوق تالت سلسلة ارتفاع بشتغل عمود بلفة 1. كفاية 1 بس لان احنا كده كده خلاص هنفصل في المكان ده. احنا كده وصلنا ل9 سنتي بتوعنا زي ما احنا شايفين اهو. نعدل بس الشغل بتاعنا. ببتدي اقيس انا بقيس من هنا اهو بدايتي اهي. يعني احنا كده بصوا بالظبط 9 سنتي ونص زي ما احنا شايفين جاي عند النص سنتي. ده مش مشكلة لان احنا طبعا لما هنيجي نخيط الجانبين في بعض بنكون محتاجين النص سنتي ده، محتاجين المقص. هسيب مسافة من الخيط تنفع طبعا ان احنا ايه ننضف بيها. بقص وبعد كده بسحب الخيط بتاعي من الداخل زي ما احنا شايفين. طيب اللون الاخضر انا مش محتاجة حتى اسيب مسافة للتنظيف لان انا كده كده سحبته معايا تحت الشغل. بقص خلاص الخيط بتاعي. طيب هنيجي بقى الطرف التاني زي ما انا اشتغلت بالظبط هناك. هجيب بقى اللون الاخضر هنا. المرة دي احنا طبعا مضطرين ان احنا نوصل الطرفين مع بعض. هبتدي زي ما عملت هنا بالظبط يا بنات، هي اللي انا عملته، بس هنا في حاجة يعني احنا ناخد بالنا طبعا من الزوايا. لو انتوا هتحطوا الخيط من هنا هتشتغلوها زي دي بالظبط. لو هتبتدوا تضيفوا الخيط من هنا هتشتغلوا العكس، يعني انتوا هتيجوا بقى لغايه المكان اللي فيه الحرده دي هتبتدوا تحردوا من هنا خلاص، لان احنا الحرده هنا عكس هنا. لازم الحرده دي تيجي الناحيه دي كده خلاص. يبقى انتوا لما تيجوا تشبكوا الخيط اشبكوه في المكان دوت
هنا. انا هنا اشتغلت، هشتغل هنا وهشتغل 1 2 3 4 5. احنا هنا اشتغلنا 6 صح؟ 2 3 4 5، لا احنا قبل ما نحرد 1 2 3 4 5 6 صح. يعني هنشغل 1 2 3 4 5 هنا 6. يعني انا هوصل الخيط بتاعي عند العمود ده. انا هنا طبعا الماركر بتاعي في النص، هوصل عند العمود ده وابتدي اشتغل بنفس الاتجاه اللي انا كنت شغاله بيه هنا. تعالوا بقى دلوقتي نبتدي نشبك الخيط بتاعنا ونشتغل الظهر، لان الجانب التاني هو زي ده بالظبط، فمش عاوزين نكرر. احنا سيبنا طبعا الصدفه اللي في النص دي كلها، هاجي للعمود اللي بعد طبعا في الصدفه التانية وابتدي اسحب الخيط بتاعي بالشكل ده من الخلف. شوفوا الوش والخلف بتاعكم فين يا بنات. انا هنا ده عندي وش الشغل خلاص. انا كنت شغاله في البدايه كده الاتجاهات دي، عندي ظهر الشغل. دايما بحب اشتغل على ظهر الشغل عشان لما اجي اقلب الوش بتاعي يكون نضيف ومتساوي. بسحب بقى الخيط بالشكل ده ومعايا طرف الخيط هنا. خلاص اشيل الماركر التاني ده. من المكان ده هرتفع 1 2 3 وفي نفس الفراغ تاني بشتغل ايه عمود كمان، وارجع داخل الصدفة نفسها بشتغل ال3 عمود بتوعي 1 2 3. بقى احنا سيبنا ايه، سيبنا المكان الصغنطوط ده. لا انا حاسه ان هي هتكون كده، بصوا يعني مش ال2 سنتي بتوع بالظبط، 2. انا عايزه الغي العمودين اللي في البدايه دول يا بنات، ونبتدي الشغل بتاعنا من داخل الصدفه نفسها. يعني بلاش العمودين الاولانيين خالص، هنبتدي نشتغل داخل الصدفه نفسها. انا عشان المقاس بس صغير فمش قادره ايه يعني اخد مسافات، اسيب مسافات كفايه يعني، لان مقاس صغير جدا. هرتفع كده 1 2 3 وكده اول عمود عندي في الصدفه، وهكمل بقى 1 2. فاحنا كده بدايتنا كانت هنا مكان في الصدفة دي. هرجع هروح طبعا للصدفة اللي بعدها 1 2 3 بالشكل ده. احنا لو جينا نقيس دلوقتي هنلاقيها ال2 سنتي بتوعي. ايوه بالظبط. بصوا يا بنات اهو مرتاحة جدا. لازم ال2 سنتي بتوعي يكونوا كاملين في المكان ده زي ما احنا شايفين اهو. وهكذا بردك بالنسبة للاتجاه التاني. بردك لما هنكون هناك هقفل عند الصدفة دي بردك، الصدفة دي سوري، هشتغل لغاية الصدفة دي بس، مش هاخد العمود اللي بعدها. هسيب طبعا العمود والصدفة اللي بعديه. هكمل بقى لغاية ما بوصل للصدفة دي، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني واحنا خلاص في الصدفة الأخيرة. بقى بشيل الماركر بتاعي من هنا. الماركر الأخير مش هشيله لأن أنا لسه طبعا ما وصلتش المكان ايه اللي هنشتغل فيه الطرف التاني اللي هو جهة اليسار من الجاكيت بتاعنا. احنا طبعا هنا في الجاية دي هنشتغل فيها 1 2 رقم 3. بشتغل نص بس وبخلي اخر حلقتين معايا. بسحب لون جديد وبرتفع 1 2 3 وباخد معايا اطراف الخيوط وببتدي اشتغل فوق اول عمود عمود كمان بعد ال3 سلاسل، وهروح بقى اشتغل داخل العمود رقم 2 هنا واسيب العمود الاخير من يعني. بصوا انا اشتغلت فوق العمود الاول 2 عمود، سبت التاني والتالت وسبت الاول من هنا ورحت في النص هنا اشتغلت الصدفة بتاعتي عمود سلسلة عمود في نفس الفراغ. طيب بفضل كالمعتاد داخل كل عمود رقم 2 بشتغل عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل للنهاية. عندي هنا طبعا بسيب العمود الاول والتاني، في العمود رقم 3 اللي هو تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بشتغل عمودين بلفة، وبفضل بقى ارتفع زي ما ارتفعت هنا. انا طبعا هنا ارتفعت 4 سطور يا بنات، وبعد كده رجعت يعني بصوا كده 1 2 3 4، وبعد كده بدأت اعمل الحردة بتاعتي في سطرين واشتغلت بعدها سطرين، يعني 4 و2 6. هنا هنشتغل بقى 6 على طول لاني انا بعمل الحردة في اخر سطر عندي موجود بس.
الحردة بتكون في اخر سطر. وممكن كمان ما تعملوهاش لو انتوا ايه مش حابين، لكن هنعملها ونشوف شكلها مع بعض. اللي عاوزها يكملها زيي، واللي مش عاوزها هيشتغل السطور اللي هو طبعا الباقية لينا على طول، يعني من غير اي حردات. اللي هما كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. احنا كده اشتغلنا 8 سطور صح؟ احنا هنشتغل منهم 6 دلوقتي وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلصت الست سطور. انا اشتغلت معاكم سطر، وطبعا ابتديت معاكم السطر اللي انا بداية الستة اللي انا اشتغلتهم بعد ما سبتكم. يعني احنا اشتغلنا مع بعض السطر اللي باللون الاخضر، وابتديت معاكم السطر اللي باللون اللي هو السيمون ده، لكن ما كملتوش. فكملته كده 1 2 3 4 بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6. في الستة رقم 7 بقى السطر اللي جاي، اللي يعتبر رقم 8 والاخير بالنسبة لنا، لان انا طبعا بعد قبل الستة دول كنت شغالة معاكم واحد، يبقى رقم 7. يبقى اللي جاي هو السطر الاخير. في السطر الاخير طبعا ببتدي اعمل الحردة بتاعتي. بعملها فين بقى يا بنات؟ بصوا بقى، من لما باجي اجيب الجاكيت كده في المكان ده اهو، ببتدي اعد بقى. هنا عندي هنا العمودين، وبعديهم هنا مكان الصدفة دي، ودي 1 2 3 1 2 3. يعني هنا في المكان ده هبتدي احط ايه؟ العمودين عديناهم 1 2 3. وفي المكان رقم 4 بحط الماركر بتاعي في المنتصف. تاني بكرر بعد العمودين زي العمودين، وهنا المكان ده مكان الصدفة الاولى، دي 1 2 3. وفي العمود اللي في المنتصف هنا هحط ايه؟ الماركر بتاعي. وهكذا هنا هعد من هنا عمودين 1 2 3، وفي العمود اللي في المنتصف هنا هحط الماركر بتاعي. ليه بعمل كده؟ لان في مكان طبعا المفروض ان انا مش هشتغل فيه، وهيكون مكان الحردة بتاعتي زي ما احنا ايه شايفين. هبتدي اشتغل بقى باللون اللي هو الاخير ده. طيب بسحب معايا اللون الاخضر بس شوية عشان خاطر ابتدي اقصه. اشتغل اول عمود هنا، بعد ال3 سلاسل بشتغل كمان عمود. في العمود الاوسط هنا اشتغل عمود سلسلة عمود، 1 سلسلة عمود. ارجع في اللي بعدها كمان عمود سلسلة عمود، عمود سلسلة عمود. بصوا يا بنات بقى، هنا 3 سلاسل 1 2 3، وهنزل عند الماركر وهعمل غرزة منزلقة بالشكل ده اهو. شايفين؟ انا كده خلاص اللون الاخضر مش هشتغل عليه تاني، هسيبه في المكان ده، وهمشي بمنزلقة لغاية ما اوصل لمكان الماركر هنا. طبعا انا خلاص مش محتاجة الماركر. منزلقة، اسيب بقى اللون الاخضر خالص وامشي بمنزلقة لغاية الماركر بتاعي. بشيل الماركر، برتفع 1 2 3، وبروح من المكان ده اللي انا ارتفعت فيه للعمود اللي في المنتصف هنا، واشتغل بقى حرف الفي بتاعي. عمود سلسلة عمود، والعمود الاوسط التاني عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود. والسلسلة رقم 3 بشتغل فيها عمودين كده، 1 2 بالشكل ده كده. خلاص بصوا المكان ده اهو، عملنا الحردة بتاعت ايه الظهر بتاعتنا بالمنظر ده. خلاص انا كده ايه هسيب مسافة من الخيط بس ايه ننضف بيها، وبقص الخيط بتاعي وبسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. هسيبكم بقى دلوقتي ليه يا رندا؟ عشان خاطر انا هبتدي بقى ايه هوصل خيط في المكان ده زي ما احنا عملنا طبعا الجهة دي من الوش بتاع الجاكيت، وهبتدي اشتغل المكان ده نفس التكرار اللي احنا عملناه هنا بالظبط. هكمل الجانب دوت وارجع لكم نكمل الاكمام مع بعض، وطبعا الاطار الاخير من الجاكيت بتاعنا. رجعت لكم تاني وكده خلاص بكون خلصت الجانب التاني من الجاكيت بتاعنا زي ما احنا شايفين.
لو جينا قفلنا دلوقتي بسم الله هيكون الشكل بتاعنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هنا عندنا طبعا مكان الاكمام، وهنا الحردة بتاعة الرقبة من قدام ومن ورا زي ما احنا شايفينها كده. فاضل لنا ايه يا بنات؟ فاضل لنا ان احنا نعمل الاكمام وبس، نعمل الاطار الاخير اللي احنا بنقفل بيه الجاكيت بتاعنا. طيب هنركن ده على جنب دلوقتي، مش محتاجينه. انا عملت لكم كم من الاكمام اهو الشكل ده. طيب عايزين نعرف مقاسات الكم ايه. طول الكم بيبقى 16 سنتي. احنا هنا طبعا انا ما كملتش ال 16 كاملين لان لسه هنعمل الاطار الاخير من الجاكيت بتاعنا. بسم الله كده. انا عندي الطول هنا 14 14 ونص بالظبط، 14 سنتي ونص. طبعا السنتي ونص الباقيين هيكونوا في الاطار الاخير اللي احنا بنعمله، طبعا بنزين بيه الحرف بتاع الجاكيت بتاعنا. طيب عرفنا الطول، عايزين نعرف البداية بقى اللي هنبتدي بيها. المفروض طبعا تكون حاجة بسيطة على قد اسورة البيبي الصغير. انا خليتها معاكم هنا دول 14 سنتي زي ما احنا شايفين. حابين تقللوا عنهم زي ما انتوا حابين، لو مش حابين تقللوا هنشتغل كده عشان بس خاطر لما نيجي نلبس البيبي تبقى حاجة كده مريحة وسهلة ما فيهاش اي مشاكل. طبعا بنبتدي بمقاس صغير وبعد كده بعمل تزايد شوية لغاية طبعا ما بوصل للمكان اللي هو ايه احنا محددينه. لو جبنا المكان ده اهو وجبنا الكم بتاعنا هنلاقي ان المكان بتاعي بالظبط نفس المكان، نفس المقاس بالملي، مفيش حاجة زيادة خالص زي ما احنا شايفين. طيب يلا بقى نبتدي نعمل الكم بتاعنا. الكم بتاعنا هيكون عبارة عن كام سلسلة في البداية؟ الكم بتاعنا عبارة عن 31 سلسلة. ال30 من مضاعفات رقم 3، وال31 طبعا هي السلسلة الزيادة اللي احنا بنزودها معانا في البداية. احنا بنبتدي باللون الاخضر بسم الله الرحمن الرحيم، زي بالظبط ما عملنا الجاكيت بتاعنا في البداية. هو بعمل بردك الايدين مجموعة من السلاسل 31 سلسلة بسم الله كده. 1 2 3 4 هكمل بقى 31 سلسلة وارجع لكم. بعد ال31 سلسلة برتفع 3 سلاسل وهي ارتفاع غرزة العمود بلفة الاولى. 1 2 3 هسيب 1 2 3 وهروح لرقم 4 اشتغل كمان 2 عمود بلفة. ليه؟ لان انا بعمل اول مجموعة فيها 3 عمود بلفة في اول غرزة موجودة عندي اللي هي السلسلة رقم 4 كده. يبقى 2 عمود لان اول 3 سلاسل بعتبرهم عمود، تاني في نفس الفراغ كمان عمود. يبقى احنا كده ابتدينا بكام يا بنات؟ 3. 1 2 3 اولهم ال3 سلاسل اللي احنا عملناهم مع بعض. الف الخيط على الابرة وبسيب 1 2 واروح لرقم 3 وبشغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، وبرضك بكمل بنفس الطريقة لغاية طبعا ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون عندي زي ما انا عندي هنا 3 بيكون عندي هنا بردك 3. هكمل وارجع لكم. كده بكون وصلت لنهاية الراوند بتاعي. بسيب بقى سلسلتين وفي اخر سلسلة بشتغل 3 عمود بلفة زي ما ابتديت بختم السطر بتاعي بالظبط يا بنات. 1 2 3 بخرج من حلقتين وهخلي الحلقتين التانيين نبتدي ايه نغير اللون بتاعنا. بسحب الحلقتين اللي على الابرة بالحلقة الجديدة اللي موجودة معانا. برتفع 1 2 3. عاوزة اقول لكم الطريقة اللي احنا طبعا بنعمل بيها حواف الجوانب بتاعة الكم هتختلف شوية عن الحواف بتاعة الجاكيت بتاعنا. احنا كنا بنرتفع في الجاكيت بتاعنا بنفس الاعداد الموجودة معانا، ما بنغيرش اي حاجة خالص غير بس في الاماكن اللي احنا بنعمل فيها الحردات. لكن في الكم هنا احنا طبعا بنحتاج ان احنا نرتفع في بعض الاماكن بنفس العدد ثابت، وبعض الاماكن عملنا فيها تزايد عشان ندي الشكل اللي هو ايه زي ما احنا شايفينه ده. بصوا احنا هنا من تحت مقاس ومن فوق هتلاقيه اكبر من المقاس اللي احنا ابتدينا بيه. هلف بقى الشغل بتاعي الناحية التانية. انا كده ارتفعت 3 سلاسل خلاص. طيب هنشتغل في اول فراغ تاني؟ لا مش هشتغل في اول فراغ تاني، وده طبعا الاختلاف اللي انا بقول لكم عليه، ان احنا دايما كنا بنشتغل في اول فراغ مرتين، اولهم ال3 سلاسل وتاني حاجة كنت بشتغل في نفس العمود ايه هو. انا دلوقتي مش هشتغل بقى في نفس العمود هو في السطر ده. امال هتعملي ايه يا رندا؟ عايزة بس الخيط ده يجي ورا كده. طيب احنا كده اشتغلنا فوق اول عمود من الثلاثة اللي تحت صح يا بنات؟ هروح لتاني عمود بقى، يعني اول واحد خلاص فوق ال3 سلاسل، هروح لتاني عمود واشتغل الصدفة بتاعتي او حرف الفي بتاعي. عمود سلسلة، عمود، عمود سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 1
في نفس الفراغ كمان عمود، وبكمل السطر بتاعي. ان احنا طبعا زي ما كنا بنشتغل بقى عادي، ان بروح لتالت تاني عمود هنا عندي، بسيب الاول والتالت وبروح لتاني واحد واشتغل الصدفة بتاعتي او حرف الفي بتاعي، عمود سلسلة عمود، وهكذا طبعا لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله. في النهاية خالص بيكون عندي ايه يا بنات؟ بصوا، بمشي فوق كل عمود واوسط يعني وسط بشتغل الصدفة او حرف الفي بتاعي. عندي هنا في النهاية 3 اعمدة، 1 2 3. هسيب الاولاني وهروح في رقم 2 دوت اللي هو في النص، اشتغل فيه الصدفة او حرف الفي بتاعي اللي هو عمود سلسلة عمود، وبعديه على طول هروح لتالت سلسلة ارتفاع هنا 1 2 رقم 3 على طول، اللي هي جايب كيرف مايل دي ما ننساهاش، ممكن ما تحسبوهاش من العدد بس هي من العدد بتاعنا ناخد بالنا دايما. هدخل واشتغل عمود بلفة واحد بس، هكمل بقى لغاية نهاية السطر وارجع لكم. في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين خلاص وصلت لاخر صدفة عندي، ما عنديش غير 3 اعمدة. باجي في العمود اللي في المنتصف ده واشتغل عمود سلسلة عمود وعمود بلفة فوق تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بدخل واشتغل العمود لغاية نصه، بنزل الخيط اللي هو مش محتاجينه واسحب بالخيط التاني 1 2 3. طيب في السطر دوت هنشتغل زي ما كنا بنشتغل ايه في الجاكيت. انا اشتغلت 3 سلاسل فوق اول غرزة، هروح تاني في نفس الفراغ واشتغل ايه كمان عمود بلفة. بعد كده هروح اشتغل داخل السلسلة دي اللي هي داخل حرف الفي 3 عمود بلفة، 1 2 3، وبكمل بقى ايه داخل كل حرف في بكمل 3 عمود بلفة حتى الاخير، بكمل 3 عمود بلفة. وهنا طبعا في السلسلة 1 2 رقم 3 بشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. هكمل السطر بتاعي كله وارجع لكم نشوف بداية السطر الجاي ازاي بالظبط. في بداية السطر الجديد بنرتفع بسم الله كده 1 2 3، وهلف الشغل الناحية التانية. السطر ده هيكون زيه زي اي شغل اشتغلناه عادي. في اول غرزة بردك هشتغل كمان غرزة عمود، ارجع هروح فين بقى؟ هلف الخيط، هسيب العمود رقم 2 واروح واللي بعده كمان، واروح في العمود اللي في المنتصف التلاتة دول واشتغل بقى ايه عمود سلسلة عمود زي ما كنا بنشتغل في الجاكيت بتاعنا. وبنفس النظام بردك هيكون عندي في نهاية الراوند 2 عمود بلفة في تالت سلسلة ارتفاع. بكمل بقى السطر بتاعي، والسطر اللي جاي هيكون تكرار للسطر اللي احنا اشتغلناه اللي هو رقم بسم الله الرحمن الرحيم اللي هو زي رقم 1. هكمل السطر ده وارجع لكم نبتدي مع بعض. بكده بكون ختمت الراوند بتاعي ب2 عمود بلفة زي بالظبط ما ابتدينا الراوند بالظبط زي ما احنا شايفين. طيب ارتفعت 3 سلسلة باللون الجديد. هشتغل ايه بقى دلوقتي؟ شايفين الفراغ الاول انا هنا اشتغلت 3 سلاسل بمثابة عمود، هشتغل كمان 2 عمود بلفة كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2، وارجع طبعا داخل كل صدفة بشتغل 3 عمود بلفة، وفي اخر عمود هيقابلني بشتغل كمان 3 عمود بلفة كده 2 3. في النهاية يا بنات ما ننساش طبعا بعد ما بشتغل هنا 3 عمود بلفة في تالت سلسلة ارتفاع، السلسلة اللي هي على القمة دي بشتغل فيها 3 غرزة عمود بلفة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبعد ما خلصت السطر بتاعي زي ما احنا شايفين ب3 عمود بلفة في اخر سلسلة طبعا من العمود الاخير، وغيرت اللون اكيد في اخر حلقتين، وارتفعت 3 سلاسل بلف الشغل بتاعي الناحية التانية. احنا هنا طبعا بكرر بقى السطر رقم 2. فاكرين يا بنات انا ارتفعت 3 سلاسل ورحت مباشرة ما اشتغلتش في الفراغ الاول تاني، لا هروح بقى للفراغ التاني، يعني الاول اشتغلت فيه 3 سلاسل اروح بقى لرقم 2 واشتغل بقى ايه حرف الفي بتاعي عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود، وبكرر بقى لغاية نهاية الراوند بتاعي. انا معلش برجع لكم في كل راوند عشان كل راوند فيهم بيبقى ليه طريقة وبداية مختلفة عن اللي قبله. زي ما احنا شايفين كده بصوا هتبصوا تلاقوا ايه التزايد بتاعي بدأ يزيد، وفي كل المقاسات اللي هتعملوها هتتزايدوا بنفس الطريقة. بصوا احنا كده كررنا السطر رقم 2. السطر اللي جاي هيكون زي تكرار السطر رقم 3 و4. بعد كده انا مش هعمل تزايد بالنسبة لمقاس البيبي اللي معايا دوت، مش هعمل تزايد تاني، هفضل بقى ارتفع بقية السطور بتاعتي لغاية ما اوصل لنهاية السطر الاخير بدون تزايد. يعني احنا اشتغلنا مع بعض كده 1 2 3 4 5 وابتدينا 6 مع بعض، يعني 1 2 3 4 5 6. بصوا بقى
رقم 7 ارتفعت 3 سلاسل واشتغلت في الفراغ الاول كمان عمود، وبعد كده اشتغلت بشكل تلقائي طبيعي زي ما احنا عارفين، وفي النهاية برضك بيكون في 2 عمود. وبعد كده بقى اشتغلت بنفس الطريقة دي، ان دايما في البداية وفي النهاية بيكون عندي 2 عمود، وبشتغل بقى في الاماكن اللي احنا عارفينها. كام سطر هرتفعه؟ احنا عملنا مع بعض 1 2 3 4 5 6، احنا كده في السادس، لسه هكمله انا لوحدي. هنكمله انتوا بعديه بقى 1 2 3 4 5، 5 سطور بنفس الطريقه اللي كنا بنشغل بيها الجاكيت. في بدايه السطر 2 عمود بلفه في اول فراغ، وفي نهايه السطر 2 عمود بلفه في اخر فراغ. وبقيه الغرز بتاعتي طبعا احنا عارفين اماكنها ازاي هنشتغلها داخل الفراغات بتاعتي. في النهايه خالص عندي كام بقى سطر في الكم كله؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تاني بكرر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، 11 فعلا سطر موجودين معانا لغايه طبعا ما بخلص الكم بتاعي. هكمل بقى بقيه الكم زي ما قلت لكم، وبعد كده هرجع لكم ونعمل الاطار الاخير من الجاكيت بتاعنا. طبعا احنا المفروض ان احنا بنزين الجاكيت بتاعنا بشكل دبدوب او دوج، يعني كلب كده، وش كلب صغير. هشرح معاكم طبعا كل شكل فيهم في حلقه مختلفه. المفروض هو كان في شكل تالت اللي هو الخنزير، بس ربنا يكفينا شره، احنا مش هشرحه معاكم خالص، لان انا مش عايزه اشرح شكل الخنزير. هنشرح بس شكل الكلب، وهنشرح شكل ايه الدبدوب، وان شاء الله اتمنى ان هو ينولوا اعجابكم. هكمل الكم وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده، خلاص خلص الكم بتاعي. انا باجي هنا دلوقتي بقى، بصوا يا بنات، الخيط اللي انا كنت سايباه انا خلاص ربطت فيه بقيه الخيط تاني، علشان عايزه ابتدي اقفل الاكتاف بتاعتي من فوق زي ما احنا شايفين. هاجي من البداية هنا، بدخل. انا عندي طبعا هنا عندي حرفين في، حرف اللي هو قدام عينيا دوت بدخل في الحلقة اللي هي قدامي على طول الامامية، والناحية التانية بدخل في الحلقة الخلفية. هدخل هنا وهدخل في الحلقة الخلفية بالنسبة طبعا للناحية التانية. الف الخيط واخرج، ارتفع سلسلة، وهبتدي بقى اشتغل على كل الحلقات اللي تقابلني. الخلفية من هنا على الامامية، سوري، من هنا على الخلفية من هناك، والف الخيط واخرج واشغل غرزة حشو او منزلقة ايا كان بقى. بتشوفي هنا الامامية هنا، والخلفية الناحية التانية، وبعمل حشو. الامامية اللي قدام وشي، والخلفية اللي بعيدة عن وشي الناحية التانية، وبعمل حشو، وبفضل امامية وخلفية مع بعض، واشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. اتمنى بس يكون واضح. عندي هنا حرف الفي وحرف الفي، بدخل في الحلقة اللي قدام وشي على طول الامامية من الناحية دي، والحلقة الخلفية الناحية التانية. الف الخيط واخرج من حلقتين تاني، والف الخيط واخرج من حلقتين عندي على الابرة، وبكمل لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الكتف بتاعي هنا بالشكل ده بكل بساطة. اوفر عليكم الخيط والابرة، واللي عاوز يعملهم بخيط وابرة يا بنات، اللي بتستسهل تعمل بالخيط والابرة مفيش مشكلة، زي ما انتوا حابين. انا بالنسبة لي صراحة بحس ان الشغل بالابرة الكروشيه اسهل. اخر حاجة عندي هنا السلسلة الاخيرة من هنا، والسلسلة الاخيرة من هنا اهي، بعمل غرزة حشو. طيب بصوا بقى الشكل من جوه قد ايه جميل وشيك جدا، ومش مكلكع ولا حاجه، ولا جوه ولا بره. هنا بيبان لي الحلقتين بقى اللي انا كنت سايباهم من الناحيه التانية، شايفين بيديني خط شكله حلو جدا، بيكون في كتف الجاكيت بتاعي. نقلب تاني. انا دايما بتعمد ان انا اشتغل على الظهر. طيب مش عايزين نقص الخيط وعايزين نروح للناحيه التانية، طبعا احنا كنا ماشيين هنا بغرز منزلقه زي ما احنا شايفين، بردك همشي عليهم بغرز منزلقه لغايه ما اوصل للطرف التاني بالشكل ده. بمشي بغرز منزلقة على الحلقة ايه الخلفية من السلاسل لحد ما اوصل للطرف التاني. زي ما احنا شايفين وصلت للطرف التاني، برضك باخد الحلقة الخلفية من هنا. الخيوط دي طبعا واحنا لما هنيجي نعمل الاطار الاخير هندخلها معانا، وبكمل بقى ايه غرز حشو على الحلقات اللي عندي هنا دي، زي ما عملت الجانب التاني بالظبط لغاية ما بوصل الى النهاية. في النهاية طبعا بوصل للنهاية كده خلاص، بقص الخيط. طيب عايزين نبتدي بقى نخيط الاكمام. الكم انا كان ممكن اسيب طبعا ايه الخيط معايا
في الكم وابتدي اخيط بيه، لكن انا حابه ان احنا ايه نبتدي من هنا وبعد كده نرجع على طول نخيطه في الجاكيت بتاعنا. بنفس الطريقه بردك هدخل وهخيط الكم بتاعي كله من هنا، باخد بقى معايا اطراف الخيوط كلها اللي انا محتاجه ان انا اخفيها، برتفع سلسله وبدخل. احنا هنا طبعا في جوانب الشغل يعني عند الجانب بتاع العمود، بدخل من تحت كده واخيط غرز حشو. هعمل فوق كل غرزة عمود بلفة 2 غرزة حشو، مش هعمل اكتر. المفروض طبعا ان ارتفاع العمود 3 سلسلة، يعني المفروض اعمل 2 غرزة 3 غرزة حشو، لكن انا مش عايزة الدنيا مكلكعة. هعمل ما بين كل عمودين اهم، بدخل تحت كل عمودين وبشغل 2 غرزة حشو زي ما احنا شايفين، وبكمل طبعا لغاية ايه ما بوصل الى نهاية الكم بتاعي، لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند بتاعي او نهاية طبعا الخط بتاع الايد بتاعي زي ما احنا شايفين. بجيب بقى الكم البلوفر الجاكيت سوري، وباجي هنا عند المكان. طبعا المكان احنا عاملينه زي ما احنا شايفين متستف كده بالواحدة، يعني مش ناقص اي حاجة خالص. هاجي همسك بقى المنطقة دي، الخط ده شايفين المكان عندي اللي هو طبعا احنا كنا سايبينه 2 سنتي، بخلي سنتي منهم على اليمين وسنتي على اليسار، وببتدي بقى ايه امشي كده واحده واحده. شايفين انا جايبه طرف الناحيه دي وطرف الناحيه التانية. هاجي من هنا هدخل، انا هنا شغاله على غرز عاديه، بمشي بردك على الحلقه الاماميه اللي قدامي والخلفيه ايه اللي بعيده عن وشي، وببتدي اخيط. لو حاسين ان انتوا هتحسوا ان الخط ده هيضايق البيبي في اللبس، اعمليه بخيط وابره زي ما انتي حابه. ممكن تمشي بغرزه منزلقه، ممكن تمشي بغرزه حشو زي ما احنا شايفين، لغايه ما تخلصي الدوران بتاعك كله كله كله، لغايه ما بوصل لاخر غرزه عندي هنا بقفل بغرزه منزلق. هكمل بقى الخط الكم بتاعي كله والكم التاني وارجع لكم نعمل الاطار الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلاص، خيطت الكمين زي ما احنا شايفين. احنا لسه ما قلبناش، لما هنخلص الجاكيت خالص هنقلبه عشان يفضل نضيف زي ما هو. طيب في المرحله دي هنبتدي نعمل بقى الاطار الاخير. باجي هنا من القاعده او من اي مكان انت حابه تبتدي منه، لان احنا هنلف على الجاكيت بتاعنا كله داير داير. هدخل في اول فراغ عندي وببتدي اسحب الخيط بتاعي، اي لون منهم من الاتنين حابه تختمي بيه، بس عشان احنا خيطنا باللون اللي هو الفاتح فانا قلت ايه نكمل بيه الاطار بتاعنا الاخير. اطراف الخيوط طبعا اللي بتكون زياده باخدها معايا طبعا هنا في ظهر الشغل، بشتغلها معايا بحيث ان هي تختفي ويكون الشغل بتاعي كله نضيف زي ما احنا شايفين. الاطار الاول، اول سطر من الاطار، احنا عندنا 3 سطور هنشتغلهم على الاطار هنا. هنشتغل بغرزة الحشو السطر كله الاول، والسطر التاني هيكون بغرزة حرف الاكس، والسطر التالت هيكون بغرز الحشو والسلسلتين، يعني كأننا بنعمل بيكوت بس بيكوت مفتوح. برتفع كده سلسلة وهدخل في نفس الفراغ تاني اشتغل غرزة حشو، وفوق كل فراغ يقابلني بدخل وبشتغل غرزة حشو. السطر بتاعي كله هيكون غرزة حشو فوق كل فراغ يقابلني، يعني احنا من تحت هنا عندنا هنا العمودين دول اشتغلنا فوقيهم حشو، بعد كده الفراغ ده اشتغلت فوقيه حشو، بعد كده السلسلتين هيكون فوقيهم 2 حشو، كل فراغ فيهم فيه حشو. المكان اللي فيه غرزة الجراني هيكون فيها حشو، وهكذا. بلف بقى ازاي؟ بلف على المكان ده كله اهو لغايه ما بوصل لهنا. لما اوصل لهنا المكان دوت بمشي كل دول بغرز حشو سنجل كروشيه لغايه ما اوصل لهنا، هرجع لكم ونكمل مع بعض. كده وصلت للطرف التاني. طيب شايفين بقى الزاويه دي بشتغل فيها سلسله واحده بس، وباجي هنا عند العمود اللي هو 3 سلاسل بشتغل عليهم، ده 1 2 حشو، وفي الفوق اللي هو طبعا في القمه بتاعتهم بشتغل حشو. يعني كل عمود في المره دي بقى انا ايه لما جيت اخيط كنت بشتغل 2 حشو فوق المكان بتاع العمود. المره دي هشتغل على كل فراغ يقابلني 3 غرزه حشو طبعا من الاعمده اللي قدامي دي، ولما اوصل للمكان ده بشتغل هنا سلسله وبكمل بقى على كل غرزه غرزه حشو، وبمشي على المكان ده والمكان ده، وهنا بشتغل سلسله وبمشي على المكان ده لغايه ما بوصل للنهايه خالص بقفل بغرزه منزلقه. هكمل بقى الدوران ده كله بغرز الحشو وارجع. رجعت لكم وكده خلاص وصلت للنهايه، لفيت اللف ده كله اللفه بتاعتي كلها،
وصلنا في النهايه. بصوا انا بالنسبه طبعا لمقاس الجاكيت ده المفروض ان انا ما اكملش السطرين اللي انا هشغل، يعني هوريكم هنشغلهم مع بعض ازاي، بس مش هكملهم. ليه مش هكملهم؟ لان زي ما احنا شايفين الحجم بتاع الجاكيت مفيش خالص، يا دوب نونو خالص، فسفوسه خالص، فمش هينفع اكمل السطرين التانيين. وانتوا كمان بالنسبه للحجم ده مش هتكملوا السطرين الباقيين، لان هم لو عملناهم هتبصوا تلاقيهم ان هم ايه، هيبقوا هيجوا كده على بعضهم، مش هيكون شكلهم حلو. لكن هوريهم لكم دلوقتي برضك بالنسبه للمقاسات الكبيره ازاي هنشتغل السطرين الاخرانيين من الاطار. بقفل بقى هنا بغرزة منزلقة، هنا في المكان اللي فيه الزاوية برتفع 1 2 3 سلسلة، وكمان سلسلة مسافة. ليه؟ لاني انا بعتبر 3 سلاسل الاولى عمود بلفة، والسلسلة اللي بعدها مسافة ما بين العمود الاول والتاني. التاني هيكون في نفس الفراغ، عمود كمان سلسلة كمان عمود في نفس الفراغ. يبقى احنا ابتدينا بايه؟ 3 سلاسل، لان احنا هنا في الزاوية 4 سلاسل، عمود سلسلة عمود، صح يا بنات؟ زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب هنروح بعد كده نشتغل بقى غرزة الاكس بتاعتنا. هنروح نشتغلها ازاي يا بنات؟ زي ما انا واقفة عندي هنا هلف الخيط، هسيب من تحت 1 2 واروح للغرزة رقم 3، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، هاخد سلسلة مسافة وهلف الخيط، وهاجي بقى بصوا هسيب سلسلة من تحت هنا اللي احنا كنا سايبين 2، هسيب منهم واحدة واروح لاول واحدة، ادخل الف الخيط واخرج واكمل بقى ايه غرزة العمود بلفة بتاعي، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده عملنا غرزة حرف الاكس، بس غرزة حرف الاكس البسيطة زي ما احنا شايفين. هرجع تاني واكرر. هنسيب كام فراغ بقى؟ احنا ده اخر فراغ اشتغلنا فيه، هسيب 1 2 واروح لرقم 3 واشتغل عمود، بعديه سلسلة، ارجع هسيب من تحت طبعا هنا فراغ واروح للفراغ، هسيب فراغ واروح للفراغ اللي قبله الاول اللي احنا سيبناه واشتغل العمود بلفة بتاعي. تاني بكرر، ده اخر فراغ اشتغلت فيه، بسيب منه بعد منه 1 2 واروح لرقم 3 اشتغل عمود بلفة، سلسلة، ارجع هسيب اول واحد واروح لرقم 2 اللي هو يعتبر الاولاني اللي سيبناه، ومن ورا كده هشتغل ايه العمود بلفة بتاعي. وزي ما احنا شايفين بشتغل بقى غرزة حرف الاكس لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله والف اللفة بتاعتي كلها اللي لفيناها دي زي ما احنا عملنا. طيب السطر اللي بعده المفروض بيكون ايه؟ اللي هو الاخير. نعتبر ان انا كده وصلت ايه للسطر الاخير، خلاص لاخر السطر، سوري كده. هرتفع بقى هنا سلسلة والف شغلي الناحية التانية واشتغل فوق الغرزة بتاعتي دي غرزة حشو، وبعد كده سلسلتين 1 2 واروح للغرزة اللي بعدها واعمل غرزة حشو، وارجع سلسلتين 1 2 وفي اللي بعدها بعمل غرزة حشو، وهكذا بقى. بفضل بقى ماشية على السطر الثالث كله بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين لغاية ما بخلص السطرين بتوعي بالاطار اللي احنا شايفينه ده زي ما احنا شايفين. دي كانت الحلقة بتاعتي النهاردة. طبعا انا مش هكمل الاطارين معاكم لان احنا زي ما احنا شايفين حجم الجاكيت قد ايه، هكتفي طبعا بهذا القدر وهقفل لغاية كده. نعدل بقى الجاكيت بتاعنا ونشوفه. طبعا ايدك نفسها مش هتخش فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبإذن الله في الحلقات اللي جاية هنعمل مع بعض طبعا اشكال اللي هنحطها نزين بيها الجاكيت بتاعنا. ولسه طبعا بنركب له الازرار زي ما احنا شايفين. دي طريقة جاكيت بيبي حديث الولادة، سهل جدا وبسيط. استخدمنا فيه نوعين من الغرز زي ما احنا شايفين، وعرفنا المقاسات بتاعتنا قد ايه، وعرفنا كمان ازاي نقفل او نركب الاكمام ونعمل الاطار الاخير. اتمنى ان حلقتي النهارده او الفيديو بتاعي النهارده ينول اعجابكم ويكون سهل وبسيط. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.